نويتي سيدي دوكي، هز راك وغني في الطوموبيل اللي حبيت، اهدر العبر النبر على هم الناس، ياخذ وقت الدنيا شحال من واحد فيها كاع، قلبي حامي جامي هزني تهدي في الكواس، اللي خصنا نقولوا الحق هضرة تاجر في الحساس، خرج وش في قلبي جوا بلاي، قول كلام صح صح النور على وجه الارض هزار وين جيب الرفان يقول الله خالص عينه، وانا بصالي كلامي فوق السماء سما الراب الجزائري عندك دي ام سي، في باقي جيت وسالي في زمن في باقي سي، جمهوري يوقف معايا ناكل مصلحة نفسي. ياو نمبر 1 في الراب اخويا تلقاني متراقصي، رافع راسي الحق طوب كنت باصي، راب هو اللي بحبه ما قدروش راح نباصي، كل ما حبني نحس شعره فيهم زيد زيده. يلا بالتأكيد نقول مرارة والحجارة هاجت على اليهود الديني، الناس مقدسات الدين الناس سوء الدين، يتم ديار الأبرياء مشهد مأساة وتفكير، دير ما يكفي دمع يسيل ويعلى صوت تكرير، ناديت حي على الجهاد ولقلبي وانا اللي بلادي ما دم الشهيد الطاهرة والسلة ما زال ما شفت، حتى انا اليوم شهد ما عرفي ما عرفتش ديمقراطية هذا عمل الجبهة انا من خد وانا كنت مليئة من وجهي. يو انا مثل ما خيرت يو سيفو let's do it now. Make some noise for سيفو. ايه هذه الاغنية جزائرية باللهجة الجزائرية عن فلسطين، فلسطين وغزة واطفال الحجارة وكل غزة. يا رايح تموت وين الشعوب اليوم لازم تقوم يا غزة. كل اليهود يوم جيش محمد سوف يعود. قاعد تشوف قاعد تشوف والله طيارة تخرج الطابور قاعد يتيري، اليهودي حالي حاربني في ديني، يا غزة سامحيني حاب نجي شكون يديني، قده نسنا هنا الشعب كان محصور، واليوم قسموه بالصواريخ تاع الفوسفور، راحوا زادوه للفونسي في تيراس، سو لو صوت تاع لو سيونيست وشي مون بيراس، سو لو فري تيروريست لي تيرمي المار، جنود بعت الدوتات للسبيطار ولا مارق، مشي الدولة مون تعرف لازم تموت، هاي مكتوبة في التوراة في الصفحة تاع التلمود، لديك اليهود اليوم جزروا السلام وجزء الاسلام من حدود تعجيل السلام، هزين اعلام في نجمه تاع حافظ يا حافظ، غزة اليوم بالدمه رايحة في غزة، يا راح تموت وين الشعوب اليوم لازم تقوم، غزة اجي كل اليهود جيش محمد سوف يعود، روح قول الخلفاء الراشدين اسألهم مش حدين واحنا ضيعنا اورشليم، شعلة تاع الدين لازم تعاود تخلق باش نعملوا خيبر ولا غزوة الخندق، فلسطين تبلوكات في الركان، واليوم اسرائيل ولات criminels de guerre، وقتها العلماء راح يفتيو للحكام باش ينوضوا من الكراسي يروحوا يهزوا les roquettes، اكثر سكات والناس صامتة، بصح ما تخافش المقاومة ديما صامدة، مازالت صبرة ربي عنده des soldats، راحوا لبسوا des combats داروا عقيدة صلبة، لكان وصلنا بنسانا برجالنا، نوقفوا معاكم خلي اليهود تذبحنا، خاطر عجلنا قال الرسول جانا قتلاهم في النار وقتلانا في الجنة. يا جيو مرة ثانية اي جي ام شادي. Yo, let's do it. Yeah. علامات متعلمة بدايات متكلمة الصوت مستفهمة كله عندنا بيتحول ومحدش يعرف عننا. هات كل اللي عندك تبعك قلبك نفسك جيت معايا انا نفسك واللي ما يعرفنيش اهو بكره هيعرفني. مش عايز اكون مشهور بس عايز حد يكرهني. هسيب علامة في يوم واجري امثل هتشرفني. ما بقولش محترف بس انا ليا طابع خاص لازم يتكلم مش مهتم بكلام الناس. بطلع قمة الجبل وامشي بصمتي عليه واشوف غيره خلاص مش محتاج حاجة فيه. هم مش مهم سكوتي بالنسبة لهم سم. كل ما بزود الجرعة انت عارف بطنك فاضية مش هتفهم من مرة. كانوا عندي ليا قاضيه. هو انا كل ما اجي اكلم واحد افريقي كانوا بيتعمل كده في شغل مصادر المدرسة. خمم في اللي يجرى في اللي المدينة لومة جيس راي مهمومة دعوة راي مفهومة شخص انتشر ربوعي بدي مالهم كومة بالتصرار بالاشياء من هضرة نهومة الخلطة ياها دعوة مخلطة يشوف اللي يجرى يحبس قلبه بالشرطة حقل في روحه نحن الكل عايش في ورطة يا راهي حطة كل يوم خطة ما كاش حجيش طابل اليوم طلعة في محطة حسب. اللي راهم في هذه الدنيا غلطة غلطة، ما كانش الحرية اللي تحكم هي السلطة، تبدا ولسان الشعب رطات ورطة، لهنا راني نغني هم الواحد قبلي غدا، على ولد الشعب تهنا بزاف منا، ما لقى والو قال يجمع كرهنا، الفقراء والجريمة والهم هو غلطان، كان الحل انا له الرد بلاصة، عم راسو كاشي قرعة خضرا شرا في الماصة، غير نسمع ديري روحي برصاصة، نتهنى من هالدنيا ومن اللي استسلمها بالقاصة، خمم في اللي يجرى في اللي متشيلي ناس طي مهمومة مهمومة، الشر انتشر في طلوعي بدي منهم زومة، القصرة بالمشية الحضر يبانو هما يانو هما، ولا حضرنا في البوليتيك ما تجيش نكذب عليك بيقول لك صبالة بجد دعوة راهي أديك، أربح لي كيلو بلادك ونحطو بعضها هيك، إذا ما كاش لا تروح الهكر ودي بيك، من العراق راهي مخلطة الأخبار راهي تشوف، ميليشيات وين تشمى وانتشر معاها الخوف، كل يوم قنبل زوجي وفيها 43، والحكام السياسة يخرجوا برضو بربعين، ونشوف واش راهي تصح مقطوع ناري عايشة في الكشك، فاصل حلة الحدود تعمل شغل الجار، يدخلوا في الشقي والأسعار عالية تشعل نار، مبقاش واحد وحده كل عايش وحده، كل قاعد يقول نفسي نفسي عالم يبدو، إن شاء الله يجي النهار اللي فيه ربي حقق وعده، آمين يجي النهار ربي حقق وعده. اليهود قاعدة تهدم وتهدد، والجزائر اليوم خرج باش يندد يردد، إسرائيل يا قتلة أفعالكم قليلة يا أحفاد الإرادة الرهانة، المصير تاعكم راهو تحدد، والأمور تاعكم كلها راح تحلت، القرآن في آيات كثيرة تحدد وتقول بإذن الله ترجع أمة محمد، لازم نوحدوا الصفوف والصفات، ونديروا صفقات بالصدق وصدقات، نكثروا الصراط بالعلم والصلوات، جمعنا تجيهم من الأرض ومن فوق 7 سماوات، يا ربي أمطار في البلاد كلهم فساد راحوا كثروا الفساد، يا ربي انت يا هازم الاحزاب اعطيهم وصب عليهم صوب عذاب. يا يعطيكم العافية. هذه على الكويت يا وإذا كان ريتشارد غنى على جورجيا، أنا نغني على الكويت والسلمية للجهراء، نحكي وش جرى وش صرا في كل دورة، كلامي يشرح الراب تاعي أحسن من نشرة، مكرة بهذا الدومين نديفوندي، خلي يقولوا بوندي في الهبات عصا بلوندي، جامي روندي لازم نحكي المواصايا، واللي بوب مالي لايك لايون ان زايا، الشعر تاعي يو تشيك في البريكي، باش انت تبريكي فوق الراكة ولا ريكي، اتبع طريقي دوك يجيبها لباس، خلي اي جي جديد في السيستم جي بي اس، ما لا جيب لك ركب فيهم الكرابين، ربي ولي كرابي وانت ضفي كرابين، ما تربحش بيديك سينون ايديو وجيب في السون تاع اي جي سي فور، حب الناس كل معانا ينوضو، حب الناس كل معانا يشيخو، حب الناس كل معانا ينوضو. راني ديما ساجي في راسي 1000 سوجي، كي تسمع هذا الصوت بالسيف عليك لازم تبوجي، برونش ديكلونش سيدي في لابوط، نقلب بمر بالله لا مسكين وات، نحب اللي بيس باللي سون بلون، رقص من الشياب اللي في عمرهم 100 ans 20 ans بلي بارون، شعل التيمبو ما يصحي بي ايجي بالبلون تاع الشامبو، هارد كور عنده برون قباري، يحرقني كل دقيقة 220 كيلو كالوري، تلقى فيه ميلونج راب ريغي راستا، بان دونجورو كيف اتاكون تاع البارسا كيما هكا، هنايا ديا صحة الماركة، امبيونس جزائرية بسرعة تاع جامايكا، شارجيا بيان بلا بودر في اللي كانو، روح كاكو بالرفنا في الكلاصونو. يلا سكن مموتة اللي motherfucker thinking it's not a pop being a G-O-B not thug but ego be me cause I'm shot see the look makes up with it and the flow is so eternal so don't talk about the none of us.